الله تعالى وبركاته. اهلا بكم معايا في القناه. نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده. اليوم ان شاء الله نشارك معكم واحد بان سويس كيجيو رطبين كيجيو هشاش ومذاق رائع، مذاق رائع ما تقدروش تقاوموه. ما عليكم الا تتابعوا معايا حتى لاخر الفيديو باش تعرفوا المقادير وطريقه التحضير. دابا ان شاء الله نبداو على بركه الله. اذا دابا غادي نمشيو لمقادير طريقه التحضير. اول حاجه غنصوبوا لا كريم باتيسير ديالنا اللي هنحتاج فيها 4 يطرود الحليب، بيضه، 3 المعالق ديال سنيده، وحده ديال فاني، 2 معالق كبار ديال كريم باتيسير اللي ما عندوش يقد يعوضها بالنعشه، ومعلقه كبيره ديال الزبده. هاد نحتاجها حتى التالي. اول حاجه غادي نضيفوا السنيده ديالنا، فانيليا، كما كتشوفوا، بيضه، و 2 معالق د كريم باتيسير كبار، كتشوفوا. والسكر انا درت 3 المعالق، نتوما يمكن لكم على حسب الحلاوه تقدروا تزيدوا تقدروا تنقصوا. اذا غنخلط هادشي مزيان حتى تندمج العناصر مع بعضياتها، وغادي نمشي غادي نديرها فوق البوطه باش تعقد معنا تعقد. وبالتالي غادي نضيف لها طرف الزبده. اذا دابا غادي نديرها فوق البوطه، من بعد ما تعقد نرجع معكم. دابا من بعد ما عقدت لنا لا كريم ديالنا بحال اللي كتشوفوا، حتى تنشوفها تدير واحد ديبور بحال هكا، تكون بحال هذا الشكل. كتشوفها كديروا بحال البويقات، كتعرفوا لا كريم ديالنا صافي راها واجده. غادي نطفي عليها وغادي نزيد لها واحد معلقه كبيره ديال الزبده بحال هذا الشكل، وهادي نحركها بهذه الطريقه، وهادي نغطيها بالسلوفان باش ما ديرناش ديك لاكروت من الفوق، ديك القشره. وغادي نخليوها في الثلاجه تبرد الوقت اللي غادي نمشيو نصوبوا العجينه ديال لي بان سويس ديالنا. اذا دابا باش نصوبوا لي بان سويس راه كيجيو لذاذ، كيجيو عرفتي واحد بحال القطنيين، تيجيو فنين يعني تستحقوا التجربه. عندنا بالنسبه للمقادير 500 غرام ديال الفورص اللي بطبيعه الحال نكون مغربلاه قبل ما نحطوه في البول ديالنا. عندنا خماره وحده ديال الحلويات، وحده ديال فاني، دانون مسوس، 2 معالق ديال بودره ديال الحليب، معلقه صغيره ديال الخميره لان عندنا الجو دابا سخون. بلا ما نديرو فين تكون الجو بارد تقدروا ديروا 2 معالق. دابا بما ان عندنا الجو سخون غادي ندير واحد معلقه صغيره، ما غنديرش كثر لان تعرفوا دغيا تيخمر. عندنا 2 معالق ديال الزيت. انا احتاجيت هنا 4، درت 4 معالق سنيده، وعلى حسب الحلاوه يمكن لكم تقلوا شويه ديال الملحه والماء دافي باش غادي نعجنوا. بطبيعه الحال العجينه ما خصهاش تكون خصها تكون شاده في راسها يعني قاطه. انا نوريكم القوام ديال العجين كيف غادي يجينا. دابا نبداو على بركه الله. غادي ناخذوا الدقيق ديالنا، غادي نصبوه في البول ديالي ديال العجينه. غادي نضيف 2 معالق ديال بودره ديال الحليب، اللي ما عندوش يقد يعوضوا بالحليب. الحليب بطبيعه الحال يكون دافي، تعاود البودره ديال الحليب. خميره ديالنا انا دايره هنا معلقه صغيره ما ديرش كثر. سنيده ندير 4 المعالق، يمكن لكم ديروا قل على حسب الحلاوه. انا كنبغيهم يجيو حليوين شويه. عندنا 2 معالق ديال الزيت نباتيه، دانون مسوس،
تاع ديال الفاني. وعندنا خماره وحده بحال اللي كتشوفوا. نتمنى تكون الطريقه واضحه لكم. وش قبيصه ديال الملحه بطبيعه الحال باش تعطي ديك الحلاوه في هذا. وغادي ناخذوا الماء الدافئ اللي جانا. دابا غادي نمشيو نعجنوها في العجانه. بحال اللي كتشوفوا انا غادي نوريكم الشكل ديالها. ما كتكونش جاليه بحال هذا الشكل، بحال هكا كتكون شاده في راسها بحال هكا، ما كتكونش قابطه. دابا غادي نخليها تخمر واحد 30 دقيقه ونرجع معكم ان شاء الله. اذا هذه هي الخميره ديالنا من بعد ما خمرات. انا نوريكم كيف تجي. هاي هادي نحطها هنا. غادي نرش سطح المائده بشويه ديال الدقيق بحال اللي كتشوفوا. وغادي ناخذ العجينه ديالي غادي نحطها على سطح المائده باش غادي نقسمها. هانتوما كيف كتجي الشكل ديالها كيف كتجي. انا نحاول ندير لها هكا باش نقسمها جوج كويرات متساويين باش يجيوني متساويين مع بعضياتهم. بحيث واحد غادي نخليه، واحد غادي نخدم به. اذا بحال هذا الشكل غنقطعو بحال اللي كتشوفوا. هذا غادي نديروه في البول ديالي مع نكمل الاخر بحال اللي كتشوفوا. كنخليه هكا باش كيجيني متساوي هنا، ونغطيه باش ما يديرليش ديك القشره من الفوق. غادي نجي غناخذ هذا ديالي بحال اللي كتشوفوا بحال هذا الشكل. غادي نحطو هنايا بحال هكا باش غادي نطلقو. نطلقو الدلاك على شكل طولي. ولا كريم باتيسير حنا كنا درناها في الثلاجه حتى قبطات راسها مزيان باش ما تعذبنيش. كتشوفوا غادي نبقى نديرها هكا باش تجيني على الطول. هاد لي بانس فاش كيجيو لذاذ كيجيو قطنيين، يعني الا جربتيهم راه ما تقدروش تستغناو عليهم، كيجيو زوينين. نحاولوا نطلقوا العجين ديالنا بحال هذا الشكل. نزيد نطلقها باش بحال هذا الشكل. بحال اللي كتشوفوا كنحاول نقلب مزيان. اذا
كناخدو لا كريم باتيسير ديالنا. ها هي هادي انا درتها في الزلافه وغطيتها باش ما كتسدلناش ديك لاكوط. كناخد لا كريم وكنديرها في الوسط العجين بحال هاد الشكل. بطبيعه الحال نتوما اللي كتختاروا السمك قداش بغيتيوه يكون، واش سميك ولا ضعيف على حسب اللي بغيتيو. يمكن لكم هاد العجين كتقسموه على 3 كما ان يمكن لكم ديروه بحال هاد الشكل اللي درت انا. تيبقى داكشي اختياري. نحاول ندير لا كريم باتيسير ديالي شويه السمك ديالها شويه يكون ما يكونش باش كتجي نسمه. كناخذ بيبيتو شوكولا ديالي ممكن نرشو هكا فوق لا كريم باتيسير كيجيو ولدات. يمكن لكم ما ديروش الشوكولا يعني ماشي لابد، تيبقى هادشي كله اختياري على حسب الموجود في المنزل. يمكننا ما نديروهمش. كناخذ هادي ديالي وكنجي وكنجيبها عندي لهنا بحال هاد الشكل. تنحاول نقادها مجنيبات بحال هاد الطريقه بحال اللي كتشوفوا. كنعاود ناخذ لا كريم باتيسير ديالي هكا. تنحاول نقادها. تنعاود ناخذ لا كريم بحال اللي درت فهادي. كنعاود ندير فوقها نعطي لا كريم مزيان بهذا الشكل. وديما لا كريم باتيسير من الاحسن تكون في الثلاجه باش ما تعذبكمش في الخدمه وتكون شاده راسها بطبيعه الحال. اذا بحال هذا الشكل غنعاود ناخذ بيبيتو شوكولا وغادي نعاود ندير لهم بحال نرش بهم بحال هذا الشكل. كيجيو بغسلان والمذاق تيجي رائع. اذا هادي نجي هاد ناخذ عاود لاباط ديالي هادي وهادي نحاول نقادها بحال هكا بحال اللي كتشوفوا. نقادها هنا مجنيبات بحال هكا باش تجينا متساويه. اذا نتمنى تكون الطريقه واضحه لكم بحال هذا الشكل. تنقاد هكا شي بيتي بحال هذا الشيء. كتاخذوا شي موس اللي يكون ماضي باش ما يعذبكمش وتنقطعوهم بحال هذا الشكل. وتبقى السمك تبقى على حسب كل واحد السمك اللي بغى بحال هكا. نفس الطريقه هذه نستمر عليها بهذا الشكل. اذا بحال هكا تيجيو بحال هذا الشكل. كنتمنى تكون الطريقه واضحه لكم. اذا هنكملهم نقطعهم ونكملهم ونصب لاباط الاخرى ونرجع معكم. اذا هنايا هناخذ عندي بحال اللي كتشوفوا صفر ديال البيضه. هما من بعد ما قطعتهمش كيجيو غزلان. نتمنى تكون واضحين لكم. غادي ناخذ صفر ديال البيض. غادي ندير معاه شويه ديال الخل واحد معلقه صغيره د الخل بحال اللي كتشوفوا. وغادي نخلط غادي هذا باش يعطينا ديك اللون الذهبي بحال هذا الشكل.
غادي ندهنهم بحال هكا باش ملي غادي نخرجهم من الفران غادي نزينهم. والتزيين تيبقى اختياري، انا غادي ندير لكم الطريقه ديال التزيين، انا نوريكم الطريقه. بطبيعه الحال تيبقى داكشي اختياري، كل واحد كيفاش كيبغي يزين. مي في الصراحه تيستحقوا تجربوهم الصراحه. هانتوما ان شاء الله هذه بما تدخلوا من الفران غادي تشعلوا الفران على درجه حراره 170 وشعلوا غير لتحت حتى تشوفوهم تنفخوا شويه. عاد ديك الساعات شعلوا من الفوق اذا دابا بقى لي غير ندخلهم الفران ومن بعد ما يخرجوا نوريكم الطريقه النهائيه ديالهم. هذا لي با سويس من بعد ما خرجوا من الفران شوف كيف تيجيو فنين هما هادو. دابا التزيين تتبقى كل واحد على حسب الطريقه ديالو. انا غادي ندير غندير لكم جوج شكالات. خديت الكاغيط وقطعته بحال هذا الشكل هانتوما كتشوفوا، ودرتو هكا باش غادي ندير وحدين مسكر كلاصي وحدين غنديرهم باللوز كونكاسي. من بعد ما شويه د اللوز راني خديته حمرته في الفران. اذا هنقبض وغادي ندير في هادو غندير لهم ندهنهم بالناباج هكا بهذه الطريقه. باش كيلصق فيهم ديك البلوز. طريقه سهله الشكل هكا. غادي ناخذ اللوز ديالي بطبيعه الحال وغادي درت له بحال هذا الشكل. وتبقى تزيين اختياري، يمكن لكم دير اللوز افيلي اي حاجه بغيتيو ديروها. انا درت له هكا تيجي المنظر زوين. تيجي رائع. بحال هذا الشكل. وعاود غناخذ بحال اللي كتشوفوا. اذا السكر كلاصي ديالي ها هو هذا وغادي ندردرو هكا بهذه الطريقه. تيجي شكل زويون وتيبقى الشكل كل واحد وكيف كيبغي يدير لهم. يعني هذه هي كفكره وانتم تتقدوا تبدلوا الشكل اللي بغيتيه. اذا هذه نجي غادي نزول هاد الكويرطاتي هكا بشويه بحال اللي كتشوفوا. كيجي المنظر زوين. هذه غير كفكره كل واحد يمكن لكم تبدلوها، يمكن لكم ديروا بحالها. نحاولوا بشويه باش ما يفسدناش ديك المنظر. كنتمنى هادشي ينال الاعجاب ديالكم. اذا غادي نقدمهم في الطبق وغادي ان شاء الله نرجع نوريكم كيف جاو. هادو هما لي بان سويس اللي حطينا مع بعضياتنا. كنتمنى ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم وتجربوهم. كيجيو هشاش ورطبين. انا راه حليت وحده باش تبان لكم شوفوا كيف كيجيو. ما تنساوش تشجعوني وتبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم باش تعمل فائده. وإلا عجبتكم الوصفه ديال هذا النهار ديروا لو جيم وتابوناو وفعلوا الجرس باش ان شاء الله يوصلكم ديما ما هو جديد. على بروشين فيديو بحول الله. نتمنى ان شاء الله نلقاكم في الفيديو الجاي على خير بحول الله. مع السلامه.